شوف ايش قال انشيلوتي بعد الماتش. شوف، تونس اصعب من السنغال. وبعد يجيني واحد واكثر من واحد ونسمع في الاراء هذه يقول لك تعادلنا ضد البرازيل بالحظ وتصير مرة وحيدة، ولو كان نعاودوا لهم 20,000 مرة مستحيل نربحوهم هذم. يا رجل، هذا انشيلوتي اللي يتكلم قدامك، هذا مدرب عالمي، مدرب كبير، يقول لك منتخب تونس منتخب منظم ودفاعيا منتخب قوي جدا واصعب من السنغال. تعرف شو معناها اصعب من السنغال؟ يعني احنا اصعب من المنتخب السنغالي الكبير اللي عنده نجوم كبار. يا رجل، ما شاهدتش المباراة والاداء، الاداء متاع المنتخب التونسي مش متاع الصدفة، لا، قدمنا ماتش كبير وماتش يتقرى. بالله كفانا سلبية وخلينا ندعموا الإطار الفني واللاعبين هذم، خلينا ندزوا معاهم. خويا أيمن دحمان في التصريح الأخير واضح، يقول لك التعادل هذا نهديه للجمهور، وأنا فرحان برشا لأنه الجمهور باش يقرب لنا أكثر. الجمهور ماهوش فاهم، الجمهور تحسه مش راضي، وهذا الوقت باش يدعمونا اليوم. الأولاد لازمنا ندعموهم هذوما، والتعليقات السلبية هذه والله العظيم ما تقدم بينا حتى شيء.